مرحبا، معكم ظافر العظم من وسط مدينة اسطنبول بالقسم الأوروبي. اليوم نحن بمشروع هو مشروع فريد من نوعه، هو مشروع أثري وحديث بنفس الوقت. كيف؟ خلينا نشوف مع بعض ونحكي لكم عن المشروع أكثر. تفضلوا معنا. مرحبا، نحن هلا حنفوت على المشروع، حنبلش جولتنا معكم بالمشروع. بس في كم نقطة حابب بينها بهذا الموقع اللي نحن فيه. الموقع هو موقع أثري بامتياز، يعني الأبنية هي عبارة عن أبنية أثرية حافظوا عليها شركة الإنشاءات بحيث إنه الواجهات كلها انفكت قبل ما ينهد المشروع. انفكت الواجهات الأثرية ونهد المشروع، ورجعت عمر المشروع، ورجعت تركبت الواجهات الأثرية بنفسها بزخارفها بكل تراثها، رجعت تركبت وتحافظ عليها. من ضمن الشيء اللي حتى موجود هو في كنيسة أرمنية عام 1830 تم بناء هذه الكنيسة بهالمنطقة، بالإضافة للمدرسة الأرمنية اللي بجانبها. المشروع حابين نحكي عنه كمساحة. المشروع هو معمول على مساحة 22,000 متر مربع. مثل ما حكينا أبنية قديمة، كانت أبنية أثرية، أخذ وقت كتير كبير لحتى قدروا يجيبوا الطابويات من شخص. مشروع كتير أكل وقت، لا أخذوا من كل شخص طابو وقدروا يساووا، قدروا يهدوا، قدروا يطلعوا. حتى إذا بنشوف الأبنية ضل محافظ عليها، إذا بنشوف الألوان مختلفة بين بناء وبناء. من شرط التعمير انه يحافظوا على نفس الشيء الاساسي للتراثي للبناء ويطلعوا فيه بطريقه حديثه. طبعا نحن مثل ما شايفين الطرقات كلها انعملت طريقه جديده كامله، حافظين على التراث الاساسي تبع الطرقات. حتى بالاضافه عملوا بنيه تحتيه كامله حتى لمشارب المي، المزارب المي، بحيث انه ما تصير في تعويم للمي، لانه المنطقه هي صار على عده مناسيب. المشروع من قبل كانت الابنيه بهي الطريقه، هيك شكلها، فيها تراث قديم وأثري. انفك كل شيء وصار هيك مثل ما أنا شايفين فوق. انفك كل شيء، صار بطراز محافظ على التراث تبع البناء، بالإضافة إنه صار بناء حديث. حتى شايفين كمان مشرب المي، هذا كمان مشرب قديم، كمان ضلوا محافظين عليه. نفس المنظر من قبل، نفس التصميم مثل ما هو، بس انفك تأسس بطريقة جديدة وحديثة، ورجع انضاف نفس الأحجار القديمة بطريقة حافظوا على نفس منظره للمشرب، يعني نفس الزخرفة اللي معمولة، نفس الطريقة اللي مصمم فيها تحافظ عليها. طبعا نحن الأبنية هون كل بناء له مدخل لحاله مستقل، ما لنا قاعدين بمجمع سكني، ما لنا بكمبوند. كيف كانوا من قبل الأبنية منفصلة عن بعضها البعض ولا مدخل مستقل، بس صار في شيء انه تحدث المدخل، وصار المدخل اي بناء الى كارت ليفوت الواحد على بيته. تفضلوا معنا. طبعا مثل ما حكينا بفوت الواحد بالكارت، بس فوت لجوا في ريسبشن مثل ما كنتم شايفين. رائع، ديزاين رائع، تصميم رائع. المصاعد من احدث الانواع، ماركة اوتس مركبين المصاعد. طلعنا من الاسانسور. الكوريدورات مثل ما شايفين. هلا البيت عن بيت عم يفرق، لانه الابنيه كانت من قبل طرازه، بتعرفوا ما في بيت بيشبه البيت الثاني. رح نشوف البيوت هون كثير مختلفه، حتى بنشوف في دراج بالكوريدورات، بنشوف مختلف مناسيب، في عندنا عده مناسيب عم نفوت من بناء لبناء لانه عم ننزل. هلا حنفوت نشوف الشقه النموذجيه اللي هي غرفه وصالون. تفضلوا معنا لنشوفها، اعطونا رايكم بعدين.
نحن هلا صرنا بالشقه اللي هي ال1+1. ال1+1 اللي عندنا اياها نحن هون هن عده مساحات، بس نحن اللي موجودين فيها هلا هي عباره عن 90 متر مربع جروس، والنت عم يكون 70 متر مربع. الشقه مثل ما شفنا المدخل من هون عم نفوت، على يسارنا في عندنا نظام فول سمارت هوم، نتحكم بالاضاءه، بالتكييف، بالتدفئه، حتى في شيء اضافي مجهز هو الساوند سيستم كمان مربوط بالسمارت هوم. اول ما بنفوت على الشقه في عندنا على يميننا خزانه هي للمعاطف وللاحذيه على يمين الشقه. على يسار الشقه اول ما نفوت عندنا اوبن كيتشن. الاوبن كيتشن مستعملين كثير مواد كثير عاليه الجوده. الرخام اللي محطوط لترس المطبخ من النوعيات العاليه الجوده اللي ماركه ايطاليه، والخشبيه كمان من النوعيات الجيده جدا المستعملين فيها المطبخ. الشيء الوحيد اللي نحن من ضمن السعر هو طبعا المطبخ تأسيسه، مع الغاز هو غاز كهرباء طبعا، والفرن هو فرن كهرباء. طبعا ما حكينا لك حتى الخشبية نوعية عالية الجودة، أخشاب طبعا، خشب طبيعي، الباركيه اللي راكب. بالإضافة عندنا التكييف ما في سبليت أو شيء، في عندنا كمان سنترال اير كونديشنر مركزي، عندنا سيستم مركزي للتكييف. مثل شايفين كل زاوية مستغلينها بشكل كثير دقيق كيف فينا نفرش الشقة. عندنا بروز للمبنى هون مستغلينه بهي الطريقة، عاملين فيها هيك كنباية وعلى الشارع العام. رائع والله. هلا حنفوت نورجيكم الحمام. هذا الحمام هو الشقة فيها حمام واحد طبعا، حمام مستعمل فيه ماتيريال حلوة، إن كان الخلاطات من ماركة جروهي، الماركة الألمانية. في عندنا بيكادوش هون على يمين الحمام، والمراية والمغسلة. والمراية شلون بتشتغل؟ بتشتغل بهالطريقة بالتاتش، قاعدين ببيت أثري ومراية على الطراز الحديث. بهذا القسم عاملين قرنة الغسالة والنشافة، وحاطين يعني في هيك سبيس صغير تاركين قرنة للواحد يحط متنسل كهرباء، اغراض سطل المسح او شيء، قرنة للبياضات، بحط مناشف او باي غرض ثاني. مستغلين هالقرنة للغسالة، كثير حلوة والله ما شاء الله طالع قرنة الغسالة. هلا فتنا على غرفة النوم. غرفة النوم عندنا ترموستات ليتحكم بالحرارة تبع الغرفة مشان التدفئة والتبريد. طبعا التدفئة عندنا اياها هي تدفئة تحت الأرض، بالنسبة للتكييف عم يكون مثل ما حكينا تكييف مركزي. هي غرفة النوم. غرفة النوم مساحتها كثير حلوة، مستغلة بشكل كثير حلو، يعني الأفكار حلوة اللي مستعملينها بالديكوريشن بغرفة النوم. طبعا انتم الشقة بتستلموها فاضية، ما أنا موجود فيها كل هالديكوريشن، بس كان احنا كفكرة الواحد يقدر يعرف كيف فيه يستغل المساحات ويقدر يفرش غرفته. طبعا نحن هون الأبنية صحيح انه تراثية وبناء حديث، بس طبعا كله معمول مضاد للزلازل بأعلى مقاييس الجودة. طبعا كل بيت له اوتو بارك. طبعا احنا بنعرف نحن بالداون تاون كثير صعب الواحد يلاقي صفة لسيارته او يلاقي لها باركينج. البناية تحتها في اندر جراوند 6 طوابق للباركينج، يعني تقريبا الشقة بيطلع لها سيارة، بس هن عاملين ما لنا محدود يعني الكمية، لانه عاملين اوتو بارك كثير كبير تحت المبنى. هلا بدي اورجيكم شغله كثير مهمه. هلا الواجهات وقت انفكت ورجعت ركبت حافظوا على شيء كثير تراثي، يعني مثل ما شايفين هذا الزخرفه هي الموجوده هون انفكت مثل ما هي، انقامت، انحطت، تنظفت، تلمعت، طلع بالمبنى، رجعوا ركبوا هالواجهه كلها. حتى اورجيكم شغله، انا اول ما اجيت سالت شركه الانشاءات هون انه ليش هيك هي الرطوبه تاركينها وهيك، انه هن محافظين على الشكل القديم، كيف كانت الرطوبه بهالحاره بكذا، كيف كان هالمنظر. اذا بنشوف فوق حتى يعني مبين انه اثري الفوقاني، المقرنصه اللي موجوده فوق المعماريه مبينه كيف هي قديمه. هلا حابب اورجيكم المباني هيك تساوت بطراز حديث كانشائيا، بس مثل ما شفتوا من قبل الواجهات الأثرية تركبت عليها. يعني نفس هذا المبنى كان من قبل هو مبنى أثري مثل الأبنية القديمة اللي شفناها قبل شوي بالفيديو،
فكوا الواجهات، بعدين طلعوا بهذا المبنى الانشائي الحديث اللي مقاوم للزلازل، وعملوا تحت الاوتو بارك يعني الباركينج. هلا متى ما خلص هاد بيرجعوا الواجهات بتنعمل لها صيانه، بتنعمل لها تنظيف، وبتنعمل لها اعاده تاهيل، وبترجع بتركب على واجهه مثل ما كانت من قبل ما ينهد المبنى. هلا كثير شرحت لكم انه فكوا الواجهات وركبوا الواجهات وقصه طويله، بس هلا هون حورجيكم كيف. هلا بهذا المبنى الواجهات مثل ما اننا شايفين لساتها مثل ما هي الواجهات الاثريه. حطوا السقايل، هلا عم يفكوا وحده وحده مثل ما شايفين من فوق مبلشين. فكوا واجهه واجهه كاطارات كزخرفات ككل شيء. هلا متى ما فكوا بيترقموا، بينحطوا على جنب، وبينهد المبنى هذا وبيطلع مبنى جديد، وبيرجع تتركب الواجهات كلها بحسب الارقام اللي ترقمت فيها قبل ما تنفك. نحن هلا حنشوف غرفتين وصاله كمان مفروشه. طبعا نحن هون التايبس اللي موجود بهذا المشروع هو 1+1 و2+1 و3+1. شفنا قبل شوي ال1+1، وهلا حنشوف ال2+1. تفضلوا معنا. نحن مثل ما بتعرفوا نحن بنص البلد بمدينه اسطنبول بالقسم الاوروبي، بس مثل ما انكم شايفين ما في صوت نهائيا. المبنى معزول بشكل كثير كبير بالداخل وبالكريدورات بكل قرن بنمشي فيها. تفضلوا معنا نشوف الغرفتين وصاله. هلا بالنسبه للناس المهتمين بالاستثمار، في نحن هلا بقسم بالمشروع بناء مستلمته شركه تخديم، يعني شركه تشغيل لاوتيل. يعني فيه الشخص اللي بده يشتري الشقه يا اما بيسكن فيها او بيأجرها لحال او بيسلمها لهي الشركه، هي اللي بتأجر له اياها بشكل يومي. بما انه نحن ضمن البلد بالداون تاون بالبلد، بكون العائد الاستثماري اعلى من باقي المناطق. يعني العائد الاستثماري عم نحكي فيه هو بين 7 و8% من قيمة الشقة الأساسي بشكل سنوي طبعا. هلا نحن حنورجيكم الشقة، تفضلوا شوفوا للشقة. اليوم نحن خلصنا جولتنا بهذا المشروع الحلو اللي كنا فيه مع بعض. حابب نوه على شغله كثير مهمه. اكثريه البيوت اللي بنشوفها بنصور الغرف النموذجيه، هي بتكون غرف نموذجيه شركه الانشاءات بتعملها مشان الزبون يقدر يتخيل كيف الشقه مفروشه وكيف نستغل كل زاويه بالشقه. هلا نحن عندنا بشركه هومز اند بيوند عندنا طاقم مختص بامور الديكوريشن، عندنا مهندسين مختصين بامور الفرش، بامور التعديلات اللي بتصير داخل الشقه من A to Z. بأي شيء بتعتازوه حتى بأمور الديكوريشن نحن فينا نلبي لكم هي الخدمة. وشكرا كثير لمتابعتكم، وبنشوفكم إن شاء الله على خير.